السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجنتو في جالة فنتو تهيا هرا معلش إيفا مدلقية كيسن ديسة جلق أبو مرة كاسة سنتك أغرسي سوق أبان توري دراني مالي في أنوان دران روز دلقات دي فريجي كات دي في هر خن مرة جلق أبي إن شاء الله قافة لما فا جلق أبو مرة كاسة سنا أغرسيسا أكما بي كمو ماشين بيتان جدئي هذا نمور تكتوكو ماشين أكتدى لغمو كروزة مسريتي كتفايا دمتنو شباتي بقدونسي سالسا اللي تنقتني لوموني تنقتني أسيرة لوموني جيمس روماني انجرا اتنقتني وانا كاناتي كون اللي هم بيتان جدئي هذا مرة يسا بربر فلفل رومي دا دنيتشا شنكرتي دا شنكرتين اللي أكاتات دلغانو هنك باجتشو سنيغالي إن شاء الله قافة لما فا جلق أبو مرة كاسة إسني هاجرسيسا إن شاء الله تصفى قد قبا إسنجرو لايكين دقتنا شيرين دقتنا سنين جدا إنها أما كانت مال قوة جتني هو يعدني بشان دم في سجى شورا أسرت كمار جتني كانوا مال كيستي بشان وانكا سالسا انكا زيتي انكا فلفل أسود كموني النكا فلفل أسود كمون وسوغيدا جتشول سوغيدا اللي تندبلا سامبودا بشان واكيني كنار نقني بدرة ترسيسني دقيقة ديدا مامبودا الرابع فنا أكاسيتي لايكين دقيتنا thank you family كيا إن شاء الله غير فدرات جلقة ومسرة كاسي سنها غرسيسة تصفاق أبداني عن اللي أبدي قد قبا أكاسيتي غرسيسو thank you so much